أيضا من الأخطاء الشائعة في الصلاة الخطأ الثامن الافتراش كافتراش الكلب، أي افتراش اليد. فنجد في المصلين أن هذا المصلي الذي جعل يديه ملامسة إلى الأرض هذا افتراش الكلب. وقد قال النبي صلى الله عليه وسلم: اعتدلوا في السجود ولا يبسط أحدكم ذراعيه انبساط الكلب. والصحيح أن يرفع يديه عن الأرض ويضم أصابعه وتكون مقاربة إلى أذنيه، وهذا هو الوضع الصحيح في السجود إلى المصلين، حتى لا نتشبه بالكلب كما أراد لنا النبي صلى الله عليه وسلم أن نخالف الحيوانات في سجودنا وفي ركوعنا وفي عبادتنا كاملة.